احسن بلاد في التاريخ. غير هو اليوم الخوت راه الحرارة في هذا البيت، ما نقدرش نلبس هاد التيشيرت، ولكن يبقى معانا الخوت. ثاني واحد الدقيقه. A few moments later. غنعلقو في كراطه، فهمتي، باش يبقى البصمة ديال المغرب. ولا واقيلا نحطو هنايا باش يبان، خصو يبان هكا. هاكا دابا، فهمتي، دابا حنا كنتسماو مغاربه. نفقسوا شوية العديان الجزائريين. ايوا الخوت، اليوم تحليل الماتش ديال سميتو ديال المغرب واسكتلندا، اللي الصراحة انا بالرجوله واحد الاداء تخلعت. انا لاعب وكنقول، فهمتي، اسكتلندا تقدر تتعادل في اي وقت. ربحنا، خدينا ثلاثة النقاط، هذه اهم حاجه. ولكن واحد اللعابه بعدا، فهمتي، واحد جوج اللعابه متحلف فيهم. صافي، اليوم غادي نخرج على الصمت. عندك دياز واوناحي. اوناحي، نبداو باوناحي. اوناحي علاش كيلعب؟ اوناحي بغيت نعرفو علاش كيلعب. انا اوناحي علاش ديما كيلعب؟ واش داير بحال بنزيما صاحبي مع الريال؟ راه ما يمكنش. واش عندك شي dossier؟ عندك شي؟ راه بزاف بزاف، اقسم بالرب العلي العظيم حتى اوناحي، فهمتي، الحاجة الوحيدة اللي دار في حياته في ال carrière ديالو مع المغرب هو الماتش ديالو مع الصبليون. هذاك هو الماتش الوحيد اللي شفت فيه اوناحي. اما حتى في قطر نيت، من غير داك الماتش ما لعب حتى ماتش مقاد. من مور قطر في ال Coupe d'Afrique ديال كوت ديفوار ما دار والو، فهمتي، ماركا بيت، دار لهم ديك الاحتفالية ديال هكا ومن بعد تقصينا. في هذا الكاف نيت ما دار والو، وديما كيلعب اساسي، ديما كيلعب اساسي. علاش؟ بغيت نفهم انا هاد اللعيب، بغيت فهمتي، وهبي ولا الركراكي ولا اللي كان يجاوبني، علاش وناحي كيلعب اساسي واخا ما كيتقدم تا اضافه؟ وندوزو لدياز. دياز داك الخانز الموسخ، عرفتي شحال ضيع؟ وهي يطلق كره يباسي بعقلك، كيبغي يدريبي مع في الريال، فهمتي، كيجلسو دكا وهنا كيجي هنايا ما عرفتش شنو يبغي يدير. صافي، راه العذاب دياز بعدا سخطني. تيدير لعيبات زوينين، تيطلق passe بالرجوله باش ما نكذبوش، ولكن تيمرض. تخيل معايا هجمة انفراد، في عوض ما يتيري باغي يدريبلي وما عرف شنو باغي يصنع. راه بزاف هادشي، بزاف، اداء كارثي. ولكن عندك اللي لعبوا شادي رياض الرجوله، فهمتي، بوني كما العادة داك اللهم بارك، مزراوي شوية راكم عارفين، عيناوي لعبوا، الصيباري تا هو. اما الطبقي الاخر شاد اللعب اخ النوس ما واحد البيس ضيعوا اخ النوس، راه ما يمكنش. الخنوس كنقولوا ديما اخ النوس، الخنوس واحد البيس ضيع، راه ما يمكنش. راه بالرجوله بهذا اللعب راه ما تقدرش تعرف. هي دابا ضمننا التاهل ونقدو كاع، فهمتي، هايتي مربوحه، واش هايتي بلاد، ولكن شنديرو من بعد؟ نفترضوا المغرب داز الثاني وهولندا دازت الاولى، حيت دابا البرازيل، فهمتي، فايتينا بفارق الاهداف، راه غياكلونا هولندا، راه عاد ربحوا ب5-1، راه ياكلونا بهاد اللعب. المغرب يقدر يضيم تاكسيكيا ولكن يقدر يخسر بواحد بجوج، والمغرب زير معانا. ما فهمتش واش مع الماتش ديال البرازيل، واش البرازيل كانوا خارين لدرجة اننا حنا بالنا راسنا لعبنا مزيان، ولا هذيك، فهمتي، حاله من دون الناس. راه بزاف. البارح سخطت انايا، احمض ماتش شفتو في التاريخ، تماركا البيت وصافي، ماتش مهزاله مهزاله. راه الحماق هذا. حنا راه بغينا نشوفوا المنتخب كيتطور، اما الا بهذا اللعب هذا راه قرب. ودياز بعدا، دياز كيسخط، وناحي بعدا تيلعب ما تيبانش بعدا هذاك، فهمتي، تقول ما كاينش. اما دياز تتشوف فيه تيدير شي لعبات كيعصب، والله الا كيعصب وحق ربي حتى العادة. المهم ما علينا، خدينا 3 points، نتمناو الماتش الجاي يكون افضل. وهبي تدارك الموقف، وحنا، فهمتي، باش نحسنوا النيه غادي نقولوا ان المغرب داك الماتش ما كانش في نهار. هذه هي الحاجة اللي غنقولوا. كنتمنى. والسيباري الصراحة واحد اللعيبه، فهمتي، باغي نقولها للسيباري. السيباري كنت كنشوف فيك انك ملعب ما تخريه، ولكن كنسحب كلامي، بينتي لنا في هذا المونديال انك لعاب يستاهل ياخذ بلاصة في التشكيلة الاساسيه. جاو جوج فرص، الاولى ماركاها، الثانية، فهمتي، لعبها باحسن ما عنده، احسن طريقه يمكن له يلعب بها ديك الفرصه، ضربها في اللعاب وجات في poteau واقيلا. donc، فهمتي، الصيباري العز بيك والعز بالرجال، شادي رياض رجوله. ديوب، ديوب اخوتي انا قلتها لكم ما تيقش فيه. خصنا دابا نبداو نشوفوا مرابط وجاسم، هادو من اللعابه اللي، فهمتي، يقدروا يعطيونا شي انتعاشه، بحكم ان الزلزولي مشى. حق الرب كنت كنتسنى الزلزولي، ماشي كنت كنتسنى زعما، كنت كنشوف البارح داك اللعب اللي داروا الخنوس والاخر من دخلوا. شكون؟ واش الطالبي ولا اميموني؟ كنقول كون كنت الزلزولات راه العذاب عندنا ديك الجهة اليسرى واكله الدق، عندنا ديك الجهة اليمنى تيماركيو الاول دياز يعطي شي passe ومن بعد كيبقى يدريبلي وما عرفت شنو، كيتقل الكره كيمرضها، تيبغي يدريبلي. ما فهمتش انايا، ما فهمتش والله. لا حول ولا قوة الا بالله. زوينة هاد اللعيبة اللي دارها تويتر ديال فهمتي، هنايا كيديروا لك الجروبات، الصراحة انا عاد شفتها. و by the way، كوت ديفوار الصراحة كانوا غاديين مزيان، داروا ماتش زوين، عجبني ال plan اللي داروا، ولكن خراوها في التالي، عطاوهم 2-1. المانيا والله حتى شو، والله حتى لاعبين مزيان، ما تحقروش هذا الماتش ديال كوت ديفوار، بما انهم رجعوا كذا راه رجع ال niveau. ولكن كما قلت لكم هذا العام ما غنحيدش هذا اللعيب، هذا العام ديال الصبليون اللي غتدي كاس العالم. عندك فهمتي بوعدي لعب حتى هو ماتش نقيقي، واخا ما كانش بحال ماتش البرازيل اللي كيلعب ماتش زوين، الصباري ناضي. دابا ولا المغرب عنده نسبة 1% انه يدي كاس العالم، ولكن اخويا ذاك الماتش ديال البارح راه مازال. ولكن شوف الصباري احسن حاجة كانت في الماتش هو هاد البيت، راه قبل ما يتيري شاف واحد اللعيبة، شاف شكون مع، يعني شو الصباري دار افضل ما يمكن له يديرو في ماتش بحال هذا مع فرقه لعبات بهذا ال niveau. هذه احسن اداء دارو الصباري الصراحة. Ismail Saiba. Well, son in behind. nice nice nice، shout out للصباري. ولكن المهم كما قلت لكم الاداء ديال المغرب ما كانش احسن اداء. كنتمناو من السلطات المعنية، راه حنا بغينا هاد ال drapeau هذا يمشي بعيد. دابا حنا، دابا، دابا حنا، دابا الم-، دابا خصكم تفهموا واحد اللعيبة، ان الجمهور ديال المغرب راه ما بقاش قانع. دابا نتوما طمعتونا بنصف النهائي، راه مشينا تقصينا في دور 32، في الدور 16، راه ما نقنعولكش. هذا هو المشكل. دابا حنا بغينا المنتخب يمشي بعيد، ولكن بداك اللعب ديال البارح راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه العذاب، العذاب، العذاب. ما لا تعليق. وحكيمي واحد الروينه دار، ولكن بعدا فهمتي quand même حكيمي ما غلطش بزاف، ولكن اللي عصبني اهدار الفرص. عيناوي ما عندوش ال précision tir. عيناوي هذه المرة الثانية اللي كيتيري بحال هكا، à part اللعيبة اللي دارها في البرازيل، ولكن خاري في ال tir، خاري في ال tir، راه ما يمكنش هادشي، راه العذاب، العذاب الاليم، العذاب الاليم. شكون اخر؟ الاخ خنوس، الاخ خنوس تقول ما عمرو لقى score. هذيك التيره اللي دار ماشي ديال لعاب professionnel، راه ما يمكنش، ما يمكنش والله حتى الاعصاب. الله يدوز هادشي على خير. وكنت قلتها لكم في الفيديو اللي فات، الماتش ديال اسكتلندا راه ما يكونش ساهل، راه اي واحد كيسحب له الماتش ديال اسكتلندا يكون ساهل راه غلط. ولكن شو دابا اللي خصنا نركزوا عليه فهمتي، هايتي ما خصناش نضيعوا ديك 3 النقاط، سواء فهمتي غتجيبنا في المركز الثاني ولا الاول، ولكن حنا فهمتي نربحوا هايتي بشي 4-0، 3-0، ونتسناو اسكتلندا دير خدمتها. هادشي اللي بغينا. والدور اللي جاي ما غيكونش ساهل مع هولندا ولا الجابون، فهمتي. انا كنقول لعبوا مع هولندا وما لعبوش مع الجابون، هادشي اللي كنقول. وكتبوا قولوا لي في les commentaires نتوما اش بالكم في الماتش، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. Peace.